بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول صلى الله عليه وسلم: صنائع المعروف تقي مصارع السوء. رواه الطبراني وصححه الألباني. بيبنين حديث بمد رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمد بالا همكله دور مصيبتره درگوره دور مصيبت تو باسا الله يخون دل باسا ديان اكسا يعني مدفونو يبقوا على الباني الله يباسا فلا يدي موتي مصيبت تو تارغول مكان سالاباني سالان من صدي غاسو صد غورا صد فوريغيو إبا فوريبوشت صوت نساشيل غرفة درجتون اللي سادة تك تك غوري صوت فارغي بخود كيود سادة ره صوت فوريزار غوي فوريبوشت إبا خورو فونشو غوي غرفة بوتورة خدور آگه فونشو غوي غرفة بوتورة هون دكا مجي بره دكا مجي دي بكواري أتدا ناسيجي هودي سبحان الله الله القدرات الله يخون دي لغوري باسا دي ان دهد دي إيب ما يفوي بتواف صلي دي أباني دوكي گوجوس نيكي بالا همكون خدا رمضان مده بيسي بالا همكون گوجي زارز زنتو فارين تو ديتي الدور أسدور عدي أنا سيريانا بالا هم قولي الله يباسا باسا تخون دي لغوري الله دهد دي لغوري باسا الله ساتو بلي بقول فتن نولي برا قلتو صوت فريتي كوي يعني ادو تعجب نوتو مغرب صوت الطولي توي بردك كماري خونه قول فربطو قالا خلون صوت فريزون كوي قونا الصوت سبحان الله يبي خدو خونه هاي سينة تو دنقل دك كما جفان لجي ين خونه باسا يدي الله ينتلو قفير استد دي فري فير سلاسة باسا باي أو بالاجي سبحان الله يا يبين أردت فرصة يا بين دور مصالح قريب الله بين دور فما تياب الله بلا هم قريب الله أرى بين بشي محتاجو يكتم إبن مدي ترى تو زاغو فورد ترى حالتك ناي تيو فواتي غاري لو فارو تيا دي فارو نيزر جهد لوي نفسه فارو مصالح قرو والله تبارك الله دون مصيبت باسابو تبارك بيشي تبارك الله إجازة ديبو الله تبارك ساعة ديبو فتح محمد الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه الله سبحانه وتعالى بندر ساعة ديبو بندر فوق تكيبو بندر مصيبت باسابو زتما بندر بير ساعة ديبو بير فاتي تيابو الله سبحانه وتعالى عارري هميشه كوشر راكوك أرار فايسان تولي فلوك أرار باين حاضر تقولي دوك أرار باين سانت دوك إتراري عدو الجباين وكل تياري قولي دوك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.